انا خوتي ملي جيت للشمال لاحظت واحد القضيه. اول حاجة ما كايناش سرقه في الشمال، اول حاجه. ثاني حاجة الناس كتحترم الراجلين. انسان الا بغى يقطع ال chantier، سواء كانت مرا كبيرة مسكينه في عمرها او لا راجل كبير في عمره او لا دريه صغيرة او لا دري بغى يقطع ال chantier، كيحترموه، كيخليوه يدوز هو الاول، سواء كان بوليسي في الطريق سواء ما كانش في الطريق. ثالث حاجة ما كاينش الاجرام في الشمال. رابع حاجة الناس مصوابين. الا سولتي على شي مدينة، سولتي بغيتي تعرف شي بلاصة وسولتي شي واحد من الشمال كيعطيك الصواب، ما كيخسرش الهضرة والناس كيضحكوا في وجهك. اما الناس ديال الداخل مني وجبد اخوتي، حنا هما العروبية ديال الفري. علاش؟ لان حنا ملي كتجي عندنا المدينة كتلقى على الاجرام، كتلقى كلشي الشبيبة كلشي كيهضر على الحبس. تليفون يديو لك غادي في الطريق يديو لك تليفون، يتعداو عليك، l'agressage، بزاف د الحوايج. هنا خوتي في الشمال ما كاينش هادشي. هادشي علاش سماو الشمال المدينة والعاصمه، وتتبقى المدينة اللي هي الداخل كيبقاو عروبيه. واخا انا ولد الداخل، وهذا الفيديو هذا خوتي انا عارف بزاف الناس غادي يتقرصوا من هذا الفيديو، ولكن مع تحياتي الناس ديال الداخل، الناس الزوينة، هذه هي الحقيقة المرة. راه بزاف ديال الناس، الله يحفظك ليا حبيبي، راه بزاف ديال الناس ما يعجبهمش هذا الفيديو هذا غادي يتقرصوا، ولكن اخوتي هذه هي الحقيقة. انا ما كنعرفش ننافق ياك، وما كنعرفش نفلتري الصوت، انا الحقيقة اللي كنشوفها بعيني كنقولها. فتحياتي الناس ديال الشمال، وتحية لولاد الداخل، الناس الزوينة، قطع الله يدير الخير.